الفيلم ديالنا كيبدا بروبرت ماكول اللي فاق بكري باش يمشي للخدمه. كان ولد الناس ومحترم راسو، غادي يكون جالس في بوز مع صاحبو رالفي اللي بدا كياكل ليه في الساندويتش ديالو. قال ليه راه خصك تنقص شويه من الماكله باش يقبلوك كحارس امن. روبرت كان دائما كيسهر في واحد المطعم وكيقرا واحد الكتاب سميتو الرجل العجوز في البحر، ولكن هاد الليله كانت واحد البنت زوينه سولاتو هاد الراجل اللي في داك الكتاب واش قدر يصيد ديك الحوته ولا باقي. ضحك روبرت وقال لها ودي مازال. سالات هاد البنت الساندويتش ديالها، شدات الطاكسي ومشات. خرج روبرت يتلاقى مع صحابو في الخدمه وقال لهم انا بلا بكم تالف. قالوا ليه انت اصلا قبل ما تعرفنا شنو كنتي كدير؟ بدا كيضحك وقال لهم كنت كنشطح. وها هو الشونتيو. رجع روبرت للعشاء في نفس المطعم، غادي يتلاقى بنفس البنت وبقات كتشوف فيه، ولكن هاد الخطره كيقرا كتاب جديد. وهاد البنت كتسنى واحد الليموزين على برا. الشيفور بقى كيصوني عليها، قال لها عندك واحد الكليان، ولكن هاد البنت باينه ما بغاش تمشي معاه. نزل واحد الضب من الطوموبيل واضطرت تمشي معاهم. النهار الثاني في نفس الوقت تاع العشاء كيلاحظ روبرت انه هاد البنت مضروبه في وجهها. ناضت هاد البنت وجلست معاه وبدات تعرفوا على راسها. سميتي تيري واخا سميتها الحقيقيه إلينا. جبدات واحد السيدي وعطاتو ليه، قالت لي هذا فيه الاغاني ديالي. خرجوا من داك المطعم يتمشاو شويه، جات واحد الطوموبيل هبط منها واحد سميتو سلافي. مرمق تيري بغى روبرت يعاونها ولكن شاف خونا عنده فردي وهددو، قال ليه كارت فيزيت ديالي ها هي، جيب لي بنات اخرين. لغد ليه في الليل رجع روبرت لذاك المطعم، عرف من المدير انه إلينا في العنايه المركزه حيت ضربوها بزاف. ملي مشى يشوفها لقى ظهرها رطب من كرشها. حداها واحد ختنا سميتها ماندي، بغات تاخذ قهوه باش تقاد المجاج ولكن وركات على البطونه ونسات راسها. جا عندها روبرت كيسولها على إلينا، قالت ليه راه كيتسناو في السانسور وسلافي هو اللي ضرب إلينا، ولكن حتى هي ما سكتتش ليه وعطاتو الضغط. وسلافي لاح ليها المال قاطع باش يديرها عبره للبنات كاملين. في هاد الوقيته جبد كارت فيزيت اللي عطا ليه سلافي، مشى للمطعم اللي كيجلس فيه هو والعصابه ديالو. دخل روبرت عطاهم واحد لونفولوب فيه 9800 دولار باش يبعد عليه إلينا. تبعوا عليه ضحك، هاد الريالات ديالك يلاه يكفيوها شهر واحد. رجع فلوسو، وصل للباب، رد البال باللي واحد فيهم عنده فردي. ريقل الكرونو، جبد عليه الفردي، دور ليه يديه بسلاحه. القرطاسه جات في سلافي، شد كاس خشاف الاخر في عينه، الثالث رشقو بجنويه وجاب التمام حتى للرابع. جلس حدا سلافي كيتفرج فيه وهو كيموت. وصلت الطياره، هبط منها واحد المافيوزي روسي باش يقلب على شكون قتل هاد العصابه، وتلاقى مع مجموعه من الضباط الفاسدين صحاب 50 دولار المكمشه ولا الميزان مشى باش يعاونوا. في هاد الوقيته روبرت في الخدمه غادي يلاحظ بلي صاحبو رالفي ما كانش، غادي يقولوا ليه راه ما جاش هاد النهار هذا. مشى يقلب عليه، لقى كيعاون الوالده ديالو في واحد السناك، لحقاش خسروا فلوس بزاف ملي تحرق ليهم. النهار الثاني واحد من البوليس الفاسدين غادي يوصل تيدي لمقر الخدمه ديال واحد من افراد العصابه اللي سميتو جون، اللي بدا كيعاير في هاد خونا اللي سميتو تيدي. وفرواسه كاملين تيدي طلع ليه الدم، هز الطفايه خشاها ليه في وجهه. البوليسي الفاسد اللي سميتو فرانك سالا مع جوج الاخرين اللي بقاو، وايدي مازال كيعجن في جون. في هاد الوقيته روبرت كيلعب البيسبول وزاهيه معاه. صاحبو قدر يرجح في الكونكور ديال حراس الامن، ولكن كانت الوالده ديال رالفي ماشي حتى لتماك. لحقا جوج بوليس فاسدين كيبتزوها وكيهددوها ومدورينها رشاوي، ولا غادي يشعلوا لها العافيه في المطعم مره اخرى. روبرت غادي يتلاقاهم حدا هاد المطعم، قال لهم بغيت نبلغ على واحد الجريمه كتوقع ما داوهاش فيه، ومشاو. صونا ليهم وصيفط ليهم واحد الفيديو مصورين فيه وهما كياخذوا الرشوه من الناس. اما ترجعوا الفلوس اللي خديتو من الام ديال رالفي، والا هاد الفيديو غادي يدير البوز. جاو عنده وشدوه بالفراده. روبرت قدر يبطنهم بجوج، ما لقاو ما يديروا، رجعوا الفلوس لمولاتهم. لسوء حظ هاد الشفار جا البلاصه اللي خدام فيها روبرت، وقف على واحد البنت بالفردي، قال لها خويلي لاكيس من دوك الفلوس. وقف معاهم روبرت، عطاه الفلوس ديال ديك لاكيس وطمح حتى في الختم ديال البنت اللي عطاتو ليها امها وهي كتبكي. روبرت بدا كيلاحظ في هاد الشفار اي علامه كتميزو. ملي خرج تبعوه، خدا ليه النوامر ديال البلاكات الطوموبيل. جاو البوليس، قال لهم هادشي اللي كيوقع جزء من مجموعه ديال العمليات ديال السرقه اللي كيوقعوا هنايا. النهار الثاني غادي تفاجئ جيني باللي الخاتم ديالها محطوط في لاكيس. في هاد اللحظه تيدي كيقلب على الدواسه القدام ديال روبرت، ولكن لقاه مريقل وما عنده حتى حاجه اللي كتربطو مع الموت ديال سلافي. في نفس الليله تيدي وفرانك كيتسناو روبرت حدا المطعم اللي كيجي ليه كل ليله، ومصيفطين ليه واحد القتال باش يفنشو. ملي جلس جبد الفردي على روبرت باش يقتلو. في هاد اللحظه غادي يجي واحد الكاميو ووقف حدا داك المطعم اللي درق عليهم ما يشوفوا والو، وبدا كيضرب فيه، هرس ليه عنقو ملي خشاه في الطبله. دخل الموس في البريز باش يقطع الضو وخرج من الباب اللوراني. وصور تيدي وفرانك في الطوموبيل جالسين، وقدر تيدي يتبعو حتى للدار.
للدار. في هاد الوقيته روبرت في الدار كيغلي شويه ديال العسل باش يداوي الجرح ديالو. روبرت هرب من الدار قبل ما يوصل ليه تيدي والرباعه ديالو، لحقاش كان زارع كاميرات كلهم من جميع البلايص في الدار. تيدي ملي جا هرب في الوقت المناسب ومشى عند صحابو بريان وسوزان اللي تقدر تجمع لي معلومات على تيدي والعصابه اللي خدام معهم. مشات سوزان تجيب مجموعه من المعلومات، ملي رجعات قالت ليه دوك الناس اللي قتلتي جزء من المافيا الروسيه اللي كان الرئيس ديالهم فلاديمير باشكن، وتيدي سميتو الحقيقيه نيكولاي اللي كيعتمد عليه فلاديمير في المهمات الصعبه. واحد جوج اخرين سميتهم ريميرو وبيترسون اللي تلقاو ميتين بواحد الطريقه بشعه بزاف، لحقاش نبشو من موراه. ومن بعد غادي يشد روبرت صاحب تيدي فرانك، بدا كيمرمد فيه وطلق عليه غاز احادي اكسيد الكربون باش يعترف ليه، وقال ليه على واحد المكازا اللي الرواسه كيخبيو فيها فلوسهم. وقدر روبرت يشد افراد العصابه كلهم اللي في هاد البلاصه، ربطهم وخشاهم في واحد البيت. عيط للبوليس وراهم البلاصه ديال الفلوس وحتى البلاصه ديال فرانك والمعلومات كاملين. روبرت غادي يمشي يفتح صندوق الامانات خاص بفرانك، لقى فيه باسبور وواحد اليو اس بي فيه جميع الصفقات المشبوهه ديال تيدي اللي من خلاله لقى واحد السيتيرنات ديال النفط، مشى وفجرهم. في هذه الدقيقه جا تيدي والمافيا ديالو البلاصه اللي خدام فيها روبرت، خداو صحابو رهينه باش يزيروا عليه. الا ما جاش غادي ينحروهم. بقاو تابعينه بالجي بي اس، ولكن ملي ما بانش ليهم باللي قريب منهم قرروا يقتلوا صاحبو رالف. قبل ما يديروها غادي يسمعوا الموسيقى وقدر يوصل ليهم. قتل الاول وبشويه ديال الاكشن علق حتى الثاني، والثالث خشى ليه مهراز فانكو، والرابع قدر يفجروا بغاز الهيدروجين. تعاون رالفي مع روبرت، ولكن للاسف جات فيه قرطاسه في رجله ودخلوا في مضاربه نتاع القرطاس. قدر يقتلوا بوحده في العنق ديالو. ملي داز 3 ايام روبرت قدر يشد بوشكن في القصر ديالو في موسكو. دخل عليه وهو كيدوش وبدا كيطفي عليه الضو ويشعلو بزاف ديال الخطرات. ملي خرج بوشكن حدا لافابو ما لقاش روبرت، بغى يعيط على لي غارد كور، ما ردش البال السلك اللي مقطع ديال الضو لاحو فوق الماء وهو يتجمد ليه الدم ومات. في الاخير رجعت الينا لبوسطن وشكرات روبرت بزاف على اللي دار على قبلها، وقالت ليه راني دبرت على خدمه زوينه وبديت حياتي من الاول ونقيه، ودعاتو ومشات، وبهكذا غادي يكون الفيلم ديالنا تسالى.